هاي الحركة اسمها حركة التدمير الساحق. أيوة. تكبس يمين يسار فوق فوق تحت مربع مثلث X او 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 او. انا زلمة قايم انام، او ما حبيت اللعبة طاوي. عذرك يا فتى ما بتصبر على رزقك. انت لو تعرف ايش سر الاو ما كنت حكيت هذا الحكي. الاو هي سر الاو، سر الاو، سر الاو، سر الأو. لك عيبني منك وعيبني من لعبتك يا زلمة، انا ناقصني مهبلين؟ طلع ايش ملبسنا كمان. عيبني متنازع خير الله وبرك بتلعب لعبه ماني فاهمان راسي من رجلي فيها. ليش متنازع خيو؟ اللي صحح لك مو صحح لغيرك. خويي اليوم انا داخل بدخل بناي شفت الجار عم تلطش الجار اللي مقابلنا. وانت ايش لك على عدم المؤاخذة؟ ولا حط عينك على الجارة؟ دير بالك ولك بعرف انا ما بعمل فعل الانتان، انا الفا بشع بهذا المراجل ولا طلع من راسي، شفتك فوق وشفتك تحت. بعدين ربك موصي بسابع جار يا ابن الحلال. ليش هو بكون التاسع يعني؟ ما هو بيته مقابيل المخلوقة. خلص ابو شعبوطة لقول لك قوم على المطبخ اعمل لك شوية مكسرات، فساتق، بزريات، هالقصص هي لمن ما انزل لك لعبة تليق بمقامك، لعبة الدودة. الدودة اللي تاكل عقلك بارك. انا مع ولد ابن نفيس بحكي معك بالشرف بترد علي بالغرض. يعني ما بدك تلعب؟ لا ما بدي العب. لا قد اصطفل. اسمع قليل الطعمة ورجع شغل مسجلة بدي يطوشنا الله فيها للصبح. لك يا اب شعبو يا نظر عيني، سهرة سبت والناس بدها تنبسط، وين يطلعوا بهالحظر؟ اي وطي الصوت، اي وطي، في حدا مرضان، في حدا موجع عباله يسار. لك خاي مالك ملاحظة حالك متحطط كتير على الزلمة ولا غيران منه؟ يعني عدم المؤاخذة شايفك بس عضاضة، يعني بؤبؤ، يعني شاطر بس بالبعبعة. ايش قصدك؟ قصدي إذا كل هذا مزعوج من الزلمة روح لعنده، اطلع لعنده وورجيه غلطه. يعني عدم المؤاخذة الرجال أفعال وليست أقوال. ولك أبا عارف زين كلامك وقت اللي بتحكي مع بشعبان، لأنه بشعبان المراجل، وأنا بعرف شلون أربي على الواطي هادي. لك حاج تطول وحاج تقصر. يا رب. شفتك فوق وشفتك تحت، بدك تضل ملطشة طول عمرك. تعال هون انت. يا زلمة مجعلكك مفنجك تقول تراكتور ودايس عليك يا رجل. اهون والمصحف طاروا فلت يا خايا، لسه ما حطيت ايدي على جرس الباب، علينا الحلال دول كبست كبسة الكبينة وانشفطت لجوا يا خاي شفط. إيه بعمل له حركة ال X N X X O. اخويا بعرف، اخويا بعرف اخوك نهان خاي، اخوك تمسحت بكرامة الاراضي يا لا تزيد على قلبي ابو شعبو، لا تزيد على قلبي، هذا غلطي انا، الحق علي، انا اللي طنبرتك عليه. بس وحياة عيونك يا ابو شعبو واللي جمعنا سوا ما بتنام عيني اليوم لاخذ لك حقك من هالحيوان. ايش بدك تساوي؟ قوم معي لقلك. بروح خاي بروح. ابو شعبو قوم معي. بكره بكره بك بكره بقتلوني كمان اليوم. عم بقول لك قوم معي، بدي اخذ لك تارك من هالحيوان. يا ابن الحلال والمصحف ما ابو شعبو قوم معي. سلاح الجاكيت. جايبني لهون مشان تقول سلاح الجاكيت ابو عارف؟ سلاح الجاكيت. لك ابني مخك مكربج، امك برضعتك زيت فرين، ايش بك؟ نفذ ثم اعترف. سلاح الجاكيت. لا شوف يا خذ تبعك، تفضل. علقه. شيله. شلفه على الارض. لك خاي هذا الجاكيت غالي علي من 16 سنة. شلفه على الارض يا ابو شعبان. عم لك من 16 سنة ما لنا خاشلينه، تفضل. شيله. يا شوف انت معك. البسه. اسرع اسرع. شلحه. شيله. البسه. شلحه. شلفه. شيله. علقه. حلسه. ليش يحلسه خويي؟ لك ايش بعرفني طلعت معي، البسه. شلحه. شيلها يا اخي شيلها، المصحف شيلها. البسه وخلصني. خياب عارف يا اخوي، انا زلمة مليت يا ابن الحلال، انا 3 اشهر علق نزل نزل وطي طالع، انت خايفني منك يا تعبت. السلام عليكم. شعبان تعال هون. البس الجاكيت. يا اخوي لا بدي البس جاكيت ولا شيء. البس الجاكيت. البس الجاكيت. لك ليش عرفت اذا بدي ارجع البسه؟ البس الجاكيت بقوة أكثر. اشلح الجاكيت. تذكر دائما التركيز مطلوب. البس الجاكيت. اشلح الجاكيت. البس الجاكيت. اشلح الجاكيت. البس الجاكيت. استنى شوي. شيل الجاكيت. جيب الجاكيت. بلشت تتحسن يا ابو شعبان. البس الجاكيت، اشلح الجاكيت، البس الجاكيت، اشلح الجاكيت، البس الجاكيت، اشلح الجاكيت. صار الوقت اني اعطيك سر الاو. افتح عيونك. جاهز؟ جاهز. س س س م م م لاي لاي لاي. على الواحد، على اثنين، على ثلاثة، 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 أي، على الواحد، على الخمسة، على الستة، ستة، ستة، على السبعة، سبعة، سبعة، على الثمانية، على التسعة، على العشرة، 10، على 1300. اجعلها لله حاج، اجعلها لله، لعبت كله لعبت منه خويي. خلاص يا زلمة، سعرك بسعري، ايش جايين نتمسخر نحن؟ بعدين حط في بالك انت صار اسمك جاكي شعبان العرب. صلاة محمد عم تحكي عن جد يا اخوي؟ وصرت مؤهل للمعركة. اهم شيء الاو ما بتشيلها من مخك، الشو؟ الاو ما بشيلها من مخي. او. أو. او. أو. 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 لبست الجاكيت اخوي، شو عمل الله؟ لك مين قال لك تلبسه؟ ينعن سيكانك، لك مو هلا، مو هلا. Finish him!